احنا هذا السؤال سألناه ل100 امرأة، فكانت إجاباتهن مختلفة وبها احتمالات متعددة. okay؟ فإذا السؤال يقول: ما الطعام الذي تتمنين أنه لا يزيد الوزن؟ خليها على الله، يلا. الشوكولا. تتمنين انه ما تزيد وزنك حتى تاكلين الشوكولاته، تحبين شوكولاته؟ احبها إيه. ايش تاكلين؟ اي شوكولاته؟ السوداء. ها؟ الشوكولاتة السوداء. خلينا نشوف الشوكولا موجودة وأعلى احتمال شوكولاتة. إذا تفضلي أخت هبة وخلينا نشوف. ها أجيكم؟ لا، راح أروح لهم. يلا، ما السؤال؟ شنو السؤال؟ هو السؤال: ما الطعام الذي تتمنين أنه لا يزيد الوزن؟ fast food. ها؟ fast food، برجر. حددي لي، البرجر، الهمبرجر. خلينا نشوف الهمبرجر، صح، موجود. واستاذ علي؟ الكباب. الكباب، يا سلام، الي انه ترى رجل تفكر بالكباب. احنا سالنا هذا السؤال ل100 امراه. ست هاله، شو تقولين؟ ما الطعام الذي تتمنين انه لا يزيد من وزنك حتى تقدرين يعني تاكليه؟ شنو؟ البقلاوه. أه؟ البقلاوه. البقلاوه، البقلاوه.